هاو بان كعبة جديد. شربت بزاف. هاي دوكا ناكلوه باك، شربت بزاف. هذا خاوتي les vidéos تاعو شغل يزكي في الشراب. يا جماعة شراب، يا جماعة أنا نشرب. هذا الانسان شغل من هذوك الناس اللي par exemple خاوتي، هذا الانسان حتى يشرب يبدا يشوف في روحه راجل، على هذه يشرب يوميا ويبكر به. هذا قبل ال crème وال croissant يحل بيره، كما يشربش ما يسخنش الراس، يبدا يشوف يعيش حقيقته المرة مسكين. لغة واعرة. باك كي نشرب نولي نقرا مليح باك. نشرب باك نولي ندير حسابات مليحة، باك نولي نطلع بزاف الحساب وكاع. خوتي مش راه صاري عندكم هذه، نزيدكم غير هذه اللقطة راح تجي. Hi. Bye. Application الهدايا تجيب الانتباه والانتباه الانتباه برك هو بيجذب البنات الحلوات اللي مثلي وأحسن. شو بتست انت راكي جبتي الانتباه. انه حملوا التطبيق Super Live وخلينا نتعرف. شغل تخلط فيه باللي ها هو وينها، هو اللي راه يدير في فيديو مش هي. خاوتي نقصوا الحديث. هذا الفيديو درته غير نلحق لكم هذا ال message، اكدوا لي بين قوسين. الرسول صلى الله عليه وسلم لا ينطق على الهوى، قال لهم راهو جاي واحد الوقت الشيطان يدخل كاع الى منازل امتي، كاع الى البيوت امتي. كان على التليفون خاوتي، اذا الشيطان راه في يدك عرفت وين تستعمله، والشيطان نفهم انا باللي تقدر تطوعه. تسمى هذا التليفون الشيطان هذا اللي هو في يدك طوعه نتايا، عرف شا تتبع لما ندير جادور للائمة طاهر ضروي، بن عطله، كاش عالم مليح من مصر، عرفت تاش تحط عندك وش تليكيدي عليك يا ودي. خوتي من اليوم النوري مبيد الحشرات تاع les réseaux الريقل أبارك. ونزيد ما عندك ما تزيد يا رنك عليا.